لو. يا أهلا وسهلا، تفضل. بالحلقة الجاية. حبيت من كل قلبي، بس العلاقة فشلت قبل ما تبلش. اسمها ليلى. ليلى؟ بعدني ناطرها تفاجئني وتدق لي على البيت. كان بدي نبلش حياتنا مع بعضنا من دون الماضي البشع. شو قصدك؟ قصدي جوزها. أحداث وتطورات كثيرة. قبلت؟ ايه قبلت. ترقبوها بلو. انت جنيت؟ يوميا 8:45 طيلة شهر رمضان المبارك على ال MTV.